3000، 10000 هم. أنت أنا 9000. في بجيبتك مصاري، روح اعطيها. بس هي اللعبة. لك انت عطيها، بعدين هي بتقول لك اذا هدول بصيروا ولا لا. هي آخر، أعطيني مصاري. هي آخر، طبعا هي آخر، أعطيني مصاري. بس بربع. روح روح، انت ولد ايه فقير. روح خلي امك تعطيك 10000. لك ما رضيت تعطيك 10، ما رضيت تعطيك الالعاب، قال انت معك بس ربع. شو بدك تساوي هلا؟ اعطيني. شو بدك تساوي معك بس ربع؟ لازم انتوا تزرعوها بصير عندكم كثير مصاري. نزرع الربع بقوم بيطلع لنا مصاري كثير. ايه. وين بدنا نزرعها؟ إيه. على المزرعة، بس يكون عندكم مزرعة تزرعوها. مين قال لك انه اذا زرعناها بيطلع مصاري كثير؟ عم بتفرج على اليوتيوب هيك عم يصير ويفتح. على اليوتيوب ولا أنسة العلوم قالت لك انه اذا بتزرعوا البذرة بيطلع بداله شجرة؟ إيه، انا على اليوتيوب، على اليوتيوب انا شفت شاب هو نقى بس وحدة هاي الشطي مطي، قام زرعها وفتح فتح مكان مطرح مو زرع؟ مو هو فتح، هو لحالها هي فتحت وصارت فيها كومة. صار فيها كوم جيلي؟ ايه. يا عيني. هي لعبتي عم هي عجبتني قصة انه اذا بنزرع المصاري بيطلع بدالها مصاري كتير. لك هي لعبتي، هي لعبتي. يحيى شبك ما معك مصاري تكفي؟ روح قول لبابا بدي مصاري مشان اشتري الالعاب، روح. ليكو بابا. يلا روح جيب من بابا مصاري. السلام عليكم. روح ساعد ابوك. يلا قول لبابا بدي مصاري. يلا يحيى جبت مصاري؟ ورجيني شو جبت؟ صار معك 10 وربع. يلا روح قلها. السلام عليكم. وعليكم السلام. قديش هي؟ قديش هي؟ هي 10000 وهي 5000. إيه، انت شو اسمك؟ احيانا مستر. شو؟ طيب امك؟ اما اسمها دانا. دانا؟ ايه. روح قلها، روح قلها انه تعطيك 10000، قصدي مو 10000، ايه مو ربع، بصيروا قديش يا مرة؟ هاي 10000 معه. روح قلها هاي، ايه قلها هاي 10000، اعطيني لعبة وحدة. طيب بدي اسألك، 5 زائد 5؟ 3، 10. طيب 5 زائد 5؟ ليش ما عم تبيعي لعبة؟ هي صار معه 10000 يا مرة. أنا هيك إذا أنا بسأله سؤال ايه وهو جاب صح، ايه بعطيه لعبة، لعبتين، إذا ما جاوب ما. يعني بتعطيه اياهم ببلاش بدون مصاري. شو؟ يعني بتعطيه اياهم ببلاش بدون مصاري. ايه. يلا اسألي. طيب 7 زائد 7. انت قولي لي، انت اول. انت قولي لي 7 زائد 7. انت قولي لي. مين بالمدرسة؟ يحيى مو بالمدرسة، انت بالمدرسة. اخليه يتعلم بالروضة. ايه انت اختي الكبيرة، انت لازم تعلميه. لفي لي اياها. لف لك اياها. 15. 7 زائد 7. 16. 14. يلا بيعيه بقى، خليه يروح على بيته، تعب. 7 زائد 7. يحيى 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 14. سمعتك سمعتك. طيب طيب 5 زائد 11. 16. سمعتك سمعتك وليه؟ هو ما بيروح على المدرسة، ما بيعرف. انت لا تقولي له. 5 زائد 5. حرام تعب الزلمة، عطيه اللعبة بقى. صح تفضل. يا عيني عطيتيه اللعبتين؟ ايه. بلاش؟ ما عطاكي مصاري؟ يحيى ضحكت عليها لميرا؟ لا عطينا مصاري.